اهلا وسهلا. قررت انني نبقى ندير لكم des mini vlogs هكا حيت كيعجبوكم. واليوم نهار مشمش ونهار الحد وبقيتو غير في الدار، tellement كانت الدنيا مجموعة والدنيا نقيه، كانوا غير الماعن ديال الفطور درتهم في la vaisselle حتى نشوفوا في الغداء ان شاء الله شنو غنديروا. فكانوا هنا حوايج منشورين كنطويهم وكنتفرج en même temps في اليوتيوب الا طحت على شي قناة كتعجبني. وعيط لي خويا قال لي غادي نجيب واحد الحوته نتجمعوا عندك في الدار وناكلوها، ولكن ما شاء الله tellement كبيرة هاد الحوته تبارك الله ما شاء الله، فما قدنيش الفران ديالي باش نطيبها، واضطرينا اننا نقطعوا منها وقلبي تقطع معاها حيت vraiment ما بغيتهاش تقطع، عجبني الشكل ديالها وهي كبيرة. صافي رديناها في الفران، درناها طياب الفران، والوليدات كيلعبوا en même temps، bien sûr كيرونوا الدنيا، ولكن عندنا ما نديرو، ماشي دائما غادي تبقى مجموعة. فالحوته ديالنا طابت وجات لذيذة بزاف، فتجمعنا عليها الحمد لله، الله يخلينا ديما مجموعين. وكنقول لكم الى فيديو قادم.